15 دائما موتيفيني كي تلاقى معاك شي واحد. شوف عندك présence. شي. اللي تاعو في الاول علاش هو عطاك un exemple باش هو يقنع. Oui, j'imagine عندك plus de trentaine. شحال من؟ C'est ça. وما في جهه واحده اخرين. تروحي حتى 24 séances. Même pour Voilà. être un psychanalyste, يلزم لك تزيدي. Psychanalyste. Voilà, alors moi psychanalyste تروح حتى 40 séances. Donc la journée تاع اليوم c'est un événement الاول من نوعه. اول شيء نشكر Step Academy، الاكاديميه اللي وفرت لنا القاعه باش درنا هاد l'événement اللي هو نجمعوا les psychologues praticiens cliniciens et les étudiants من la fac باش نشوفوا النقائص اللي راهم في la fac، في التكوين، في la formation، et نشوفوا تانيك la pratique ولا le terrain وين راهو لاحق، ويكون كاين un échange entre les praticiens et les étudiants هكذا باش كل واحد يستفاد من الاخر، ونتعرفوا تانيك على المشاكل النفسيه الموجوده في المجتمع. وخير دليل على ذلك جبنا les étudiants تاعنا هما اللي داروا des témoignages، il y avait des cas داروا لنا تانيك témoignages. Et voilà, le but ديالنا c'est تحسين جوده الخدمات النفسيه في المجتمع الجزائري et aussi نبدلوا نظره المجتمع le psychologue، parce que ماشي كامل يعرفوا vraiment c'est quoi un psychologue. جينا ندرسوا المشاكل ولا نقدروا نقولوا النقائص اللي رانا نواجهوا فيهم باش نتعرفوا ونشوفوا الهدف تاعنا واش نقدروا نبدلوا ولواش نقدروا نلحقوا، وثاني ندوا الخبره من الممارسين اللي راهم معانا. كان لقاء شيق، ناقشنا المشاكل اللي يعاني منها علم النفس العيادي في الجزائر، que ce soit في الجامعة ولا في stage، نظرة المجتمع لعلم النفس بصفة عامة. كانت كاينة فانيك بعض التجارب للناس اللي كانت معنا فادتنا بالتخصص تاعها في الميدان. لاحظنا النقائص اللي نشوفوها فانيك في الميدان وفي التكوين الجامعي. التكوين الجامعي تقراو في المحسوب باش تشوف في الجامعة حاجة، وكي تجي تمارسها في الميدان حاجة واحدة أخرى.